الحاج بقى هيتاخر النهارده في الشغل، هو وخلوده. انا بصراحه جعانه. انا ايه بقى ايه، جبنا النهارده سمك. في حد يصور معايا؟ ايوه بس بقى حموده السمك المقلي هاكل انا وانت ماشي، ولو هم يجوا بقى يبقى ايه بحط لهم الاكل بقى بتاعهم عشان انا جعانه. ناكل كده. جبنا بقى السمك المقلي الجميل ده اهو. ده مش القلي بتاع، احنا جايبينه من المطعم كده ماشي، وجبنا بوري. شايفين الجمال؟ انا بحب السمك قوي. بس بقى حمزه الجمال. ناكل بقى ايه. شوف بقى السمك يا حموس. بص السمكية، نحط الرز كده بعيد شويه. بص الجمال كده وسخ حرفي المفضل. همزة. همزه. ها هي دي. بص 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 الجمال. لا ده مش بحب ده. انا هاكل انا. شويه رز كده اهو. شوف السمكية المقليه. انا ما بحبش القلي بتاع السمك بتاع بره، بس يعني هي حصلت بقى كده، هو طلب مره واحده وخلاص، بس والله حلو. حلو. ماشي أعد. ماشي بعد الكاميرا شوية عشان فظيعه. أوريهم الكاميرا عشان أوريهم المفاجأة. يلا بقى عشان ناكل. لا لا هناكل. عايزة أوريهم حاجة بعد الكاميرا شوية كده. بصوا بقى يا حموزه، نجيب كده الليمونه ده اهي. نجيب على السمك المقلي كده. شوف ايه الاوحش الاكل ده؟ هو انت بتحبها اصلا؟ انت ولا بتحب لحمه ولا بتحب رز ولا بتحب شوربه؟ مش عارفه اكلك ايه. انا احب الرز برضه، بس الرز والشوربه.